بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إن الإنسان لفي خسر والعصر إن الإنسان لفي خسر والعصر إن الإنسان لفي خسر إن الإنسان لفي خسر والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.